روحوا نحضروا معنا هذا التمر محشي بزاف بنين ويجيكم خفيف لداخل، مش راح تندموا عليه. نبداو في طريقه التحضير. اول حاجة نحضر الحشو تاعنا اللي فيها كيله معمره مليح تاع كاوكاو مرحي او لوز، ملعقتين كبار حلوة الترك، ملعقة صغيرة تاع فانيليا. نخلط المكونات الزوج مع بعض، نزيد لهم ملعقة كبيرة تاع زبدة ذائبه، ونبدا نلم بالعسيله تاعنا على محد ما نتحصل على حشوه طرية ومتماسكه. انا زدت لها ملعقة كبيرة تاع ماء الزهر، ما حطيتهاش في الفيديو والفيديو ما كانش يفيلمي لي. اول حتى نتحصل على هذا القوام بهذا الشكل، شوفوا طري لانه حيزيد يشرب لكم. ونحكم les dattes تاعنا او التمر تاعنا ونبقى نحشي فيهم بهذا الشكل. حشو نتوما شحال تحبون الحبة تكون حبه كبيرة ومعمره مليح. بعد ما كملت كامل الحبات تاعي نبداو في الطليه تاعنا، نطليوهم بالشوكولاته، ذوب شوكولاتة حليب مع وكان عندي شوكولاتة كذلك بيضاء. تزيين زينتهم كما راكم تشوفوا بمكسرات وورق ذهبي، والتزيين راح يبقى لكم اختياري على حسب الذوق تاعكم. هذا هو كان التمر محشي تاعنا. ان شاء الله كان عجبكم ال box تاع اليوم، نتلاقاو في box واحد اخر وفي حلوة اخرى.